لو جهازك ما بيكهربش فانت في خطر. الحكايه بتبدا من اول ما تدخل الكهرباء في الباور سبلاي بتاع جهازك وتعدي على الاي ام اي فلتر. ده فلتر بيمنع التداخل الكهرومغناطيسي علشان جهازك ما ياخدش الشوشره بتاعه الاجهزه اللي جنبه ولا هو يشوشر عليها. تاني حاجه وهي الواي كابس، دي مكثفات وظيفتها انها تشيل اي نبضه كهربائيه سريعه وترميها على سلك الارضي اللي في البيت. بس الكارثه ان اغلب البيوت ما بيبقاش فيها ارضي علشان تسحب الكهرباء دي، فبتفضل على سطح الجهاز. الارضي ده يا صديقي عباره عن حربه نحاس بطول 2 متر بتندفن في الارض وبيخرج منها سلك. السلك ده بيتوصل بجسم الاجهزه الكهربائيه اللي موجوده عندك في البيت علشان لو لا قدر الله جسم الاجهزه دي بقى مكهرب، الكهرباء تمشي في السلك وتنزل في الارض وما تمشيش في جسمك لما تلمس الاجهزه. الارض عامله زي سفنجه كبيره بتمتص اي شحنه كهربائيه. وصلة الباور سبلاي اصلا متصممه بالارضي اللي هو الضلع الثالث في الفيشه اللي في الاغلب بيبقى ملغي. نفس الكلام في فيشه الشاشه يا صديقي، برضو بتحتاج تفرغ الشوشره بتاعه الكهرباء لكن ما بتلاقيش الارضي. الكهرباء اللي بتبقى على جسم الجهاز دي بتعمل مشاكل كبيره جدا، ابسطها ان ايدك هتلسعك لما تيجي تحط ايدك على الجهاز. المشكله دي ملهاش غير 3 حلول. الحل الاول انك تجيب حربه 2 متر وتكون نحاس مصمت وتدفنها في الارض وتوصل منها سلك. السلك ده هتوصله بمسمار في الجهاز بتاعك. الحل التاني لو مواسير الميه عندك حديد هتوصل سلك منها لجسم الجهاز بتاعك. الحل التالت انك تتعايش مع الكهرباء دي، بس لازم تكون لابس شبشب علشان يعزلك عن الارض وانت بتركب اي حاجه في الجهاز حتى لو فلاشه. طب لو انت الكمبيوتر بتاعك مش بيكهربك اصلا يبقى الباور سبلاي اللي في الجهاز بتاعك من النوع التجاري، والنوع ده صديقي للاسف بيعمل مشاكل كبيره جدا في الجهاز لانه ما فيهوش فلاتر للذبذبات بتاعه الكهرباء العاليه، وده اسوأ حاجه على المكونات الداخليه بتاعه الجهاز. هسيب لك في التعليقات تحت انواع باور سبلاي ممتازه جدا. اكتب لي في التعليقات لو انت كنت حسيت بموضوع الكهرباء ده قبل كده. ما تنساش تشترك علشان ما يفوتكش اي جديد. سلام.